الله عندك زي نبي محمد عليه الصلاة والسلام لجاتشو فاطمة انطرات النان ديالوات يا فاطمة بنت محمد قالوات انجي يا محمد لجي هون شو فاطمة لجي هوي سليني من مالي ما شئت أنا كاللن هابت نبرت جنزب كاللن الدنيا يفلك شو يودر شو يتبتش النجر دس على شو النجر تأيكين يالوات لأنشي لمستثني على سستم مالوات ولكن علوات نجر جن أنقذي نفسك من النار كجهنم سات راسش نفسش نادنيا لوات فإني لا أملك من الله شيئا نجايك أم كان الله زن قومش حساب كجمر شبوالا أباتي إن النجار أجزم بتين منم ما درقلش نجار إلا ماله هنا لا يفلك شون تأيكين أخيرا قل نفسشن كجهنم ساتراسش نجاو جالون لذين نبي إبراهيم عليه السلام ولا تخزيني يوم يبعثون لالو الله وي نجا يوم القيامة سوتش كسكسو أتاسجكرني أتاسجنكني لالو يوم لا ينفع مال ولا بنون ገንዘብ ልጆች ሰው ምናምን የሚባል ነገር በማይጠቅምበት ቀን እንዳልጨነቅብህ ጌታዬ ይላሉ ነብይ ኢብራሂም ያ ሰላም